يسارع في تهذيب النفس، يسارع في إصلاح هذه النفس، لأن الطريق إلى الله تبارك وتعالى هو إصلاح هذه النفس. اليوم احنا دائما على مراقبة مستمرة لبيوتنا، لأمورنا المادية، سيارتنا، الأغراضنا بالبيت مستمرة، الثلاجة عطلت، هذا التلفزيون، هذا الستلايت كذا، على مود شنو؟ ما تتراكم العطلات، صالوا له في مراقبة تامة، لأنه إذا تراكمت راح يكون إصلاح شيء صعب. أقول هم التفتنا وراقبنا هذه النفس من الذنوب، لأنه لو تراكمت هذه الذنوب سيكون التوبة منها صعب جدا، صعب جدا، لأن الإنسان في مرحلة شنو؟ تتراكم عليه الذنوب، تتراكم يصير شنو؟ لهم قلوب لا يفقهون بها.